خلف بنات يا بنات وسود يا شكل القرود يا بنات مرحبا. كنتيجة طبيعية لازدهار الحريات والديمقراطية والعدالة والمساواة بأغلب الدول العربية. اي نعم، حملنا حالنا وأغراضنا وذكرياتنا وأحلامنا وهاجرنا وانتشرنا بكل هالعالم بقصد السياحة الدائمة، ورحنا لبلاد الحرية والديمقراطية لنحس بكرامتنا الإنسانية بظل دولة القانون اللي ما بتميز بين شخص وتاني بحسب العرق والجنس واللون. بس هالبلاد تشردقت فينا وصرنا نشوف حملات كراهية ضد المهاجرين وفوز بالانتخابات لأحزاب عنصرية بتكره الأجانب وبالأخص المسلمين، والأمر وصل لحدود الاعتداء النفسي والجسدي. ومشان هيك بعد كل اللي شفناه ودقناه اتفقنا على غير العادة إن العنصرية من أبشع الأشياء اللي ممكن يواجهها الإنسان بأي مكان. اي والله اي والله. العين تترأنا العنصرية كلها تخلف بتخلف، خاصة نحن حساسين ولطيفين وموضوع العنصرية كتير بيجرحنا. اي والله معروفين نحن كلنا بيعرفونا. هذا اللي بنقوله نحن، بس يا ترى نحن اللي عم نشكل العنصرية؟ هل عنا أي عنصرية لا سمح الله؟ أعوذ بالله، شو عم تحكي انت؟ اصلا مو من اخلاقنا، لك ولا من ديننا حتى. تعال نبلش فينا نحن. من أصغر بقعة جغرافية بأي دولة عربية بتكتشف إنه العنصرية أعطيناها أبعاد وأشكال وألوان يا ريان. أبناء المدينة الواحدة بيميزوا بين بعضهم البعض بحسب البعد والقرب عن مركز المدينة. ابن المدينة بيشوف ابن الريف جرشوح على نياته، ابن الريف بيشوف ابن المدينة لقلوق ومصلحجي. الرجال بيشوف المرأة ضلع قاصر، والمرأة بتشوف الرجال ذكوري متنمر. المتدين بيشوف العلماني كافر وفلتان، والعلماني بيشوف المتدين متخلف ومخه مسكر. المتعلم بيشوف غير المتعلم جاهل، وغير المتعلم بيشوف المتعلم متكبر. الأم لما بدها تخطب لابنها أول شي بتدور على البنت البيضاء الشقرة، والأب لما بيجي عريس لبنته أول شي بيطمن إذا كان ابن عيلة، وابن العيلة بمفهومنا المو عنصري هو اللي معه مصاري. وبعدين بعد ما يطمن على كل هالشغلات بيقول إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. هذا الصح. وحتى مع ظروف الغربة واللجوء والتعتير ضلت العنصرية بين أولاد البلد الوحدة. ماما، في شاب بكورس اللغة حكى معي اليوم وطلب رقم تليفون البيت، أعطيه؟ ماما شو وضعه؟ ما بعرف، بس لاجئ مثلنا من بلدنا. بدنا نعرف يا بنتي شو وضعه؟ ساكن بالهايم ولا عنده شقة؟ معه إقامة دائمة ولا أوفن هالت؟ لساته على جوب سنتر ولا بيشتغل؟ إجا بالطيارة ولا تهريب؟ والله ما بعرف. ما بجوز، بدنا نعرف يا بنتي. البحر جاب أشكال ألوان. اي والله. لكن إحنا إجينا بالطيارة النظامي عن طريق الأمم المتحدة مائية جايين، ولقينا بيتنا وأمورنا جاهزة وإعادة توطين وكل شيء. ما بواتينا ناخد لاجئ مقطع موصل خايف من أو سلندر ليرحلوه. لذلك بدنا نعرف كل هدول قبل ما نعطيه التليفون، نحكي بخطبة وما خطبة. خلص هلا حبابي اتركيني على الواتس عم خبر خالتك عن محل الفطاير الظريف اللي لقيناه بميونخ. هي العنصرية بين أولاد البلد الوحدة. أما العنصرية بين الدول العربية فعلى أحلى. المصري فرعوني ومصري أم الدنيا، واللبناني فنائي والحضارة طلعت من عنا، والسوري سرياني وين كنتوا كلكم لما نحن كنا. وكلهم بيشوفوا حالهم على الخليجي وإنه ما عنده حضارة، والنفض هو اللي نفضه وساواه. وهذا الخليجي نفسه بينظر العربي اللي ببلاده إنه جاية بفلوسي، وكلهم بيتمقطعوا بالفلسطيني وبيتضامنوا مع قضية. والكردي بينظر للعربي إنه داعشي، والعربي بينظر للكردي إنه انفصالي. والمسلم بيشوف حاله على المسيحي وبيعتبره بضاعة زايدة من أيام الصليبيين، والمسيحي بيحس حاله أرقى من المسلمين وبيعتبرهم همج جايين من الصحراء، والاثنين ما بيطيقوا اليهودي وبيعتبروه عدوا اللزم. وحلا إذا بتحله. وهاد بين بعضنا كيف مع الأجنبي؟ للأمانة نحن مع الأجنبي غير، وما عنا عنصرية أبدا، بس بنتريق على عيون الصيني وأنف الإفريقي، وإذا حدا حسيناه عم يستهبل علينا بنقول له شو شايفني هندي بريشة؟ لك والله كل هالمآسي اللي عايشينها بسبب هالكلب الأسود اللي بالبيت الأبيض. اي والله سود الله وجهه أكثر ما هو أسود. لك فعلا مثل ما بقول لك المثل، إن العبيد لأنجاس مناكيد. ايه ها شوف لك ام حسان. ايه نورت. فعلا مثل ما قالوا، بعد 8 سنين أخيرا شالت الكهرباء بهالبيت الأبيض.
وإذا صارت شي مصيبة بشي بلد فأكيد رح نزعل عليهم وما رح نفكر فيهم بشكل عنصري أبدا بتاتا. نحن مو عنصريين معروفة. وعلى قولة اللي قالوا هي سمرة بس حلوة، هو غني بس طيب، هذا فقير بس ابن ناس، هي محجبة بس أنيقة، هي مو محجبة بس محترمة. هو مجتمع عنصري بس مش واخد باله. عيوني لما بدك تنتقد العنصرية ما بدك تكون عنصري. انت من لما خلقت ما اخترت لا اسمك ولا شكلك ولا لونك ولا دينك ولا عيلتك ولا وطنك. ليش عم تحاسب الآخرين على أشياء ما اختاروها مثلك؟ ومثل ما اتفقنا العنصرية بشعة كتير، ولأنه ما بنقبلها على حالنا ما بنقبلها لغيرنا. العالم حلو بلا عنصرية. بشوفكن أنا علا ملص. باي.